السيدات والسادة، مرحبا بكم على متن الطيران العماني. الرجاء الانتباه إلى تعليمات السلامة. يرجى وضع حقائب اليد في الخزانة العلوية أو في أسفل المقعد الذي أمامكم. لربط حزام المقعد يرجى إدخال الطرف المعدني في فتحة التثبيت وإحكام الربط عن طريق شد الحزام. لفك الحزام يرجى رفع القلام وإبعاد الطرفين عن بعضهما. توجد أقنعة الأكسجين في اللوحة الموجودة فوقك. في حالة هبوط الضغط بالمقصورة فسوف يسقط قناع الأكسجين تلقائيا. نرجو أن تظل جالسا في مقعدك وأن تسحبه للأسفل بقوة لتنشيط تدفق الأكسجين. ضع القناع فوق أنفك وفمك وتنفس بشكل طبيعي. احكم القناع حول أنفك بشد الشريط. احرص دائما على إحكام تثبيت قناعك